السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد مع اخوكم سيمو. كما العادة اخوتي، فيديو ديال الحصيله، حصيله البيض ان شاء الله. قبل ما نشوفوا الحصيلة اللي عندنا، الصباح راه درت لكم واحد الفيديو، راه غنحطو لكم في story تشوفوه. كنت شفت هاد الدجاجة البلدية وهاد الدجاجة هادي، هذا هي، شفتهم بجوج بيهم محطوطين فوق هاد البياضه جالسين، وحده جالسة يمكن كتبيض والاخرى كتسناها باش تنوض وتهبط حتى هي تبيض. سبحان الله. دابا غنشوفوا الحصيلة واش بيضوا بجوج بيهم. والبارح شفت هذيك الدجاجة البلدية هذه اللي من لهيه، هذه راه شتا كتقاقي، هذيك راه معمره بيضات، ديك التوكه شتا كتقاقي. نتمنى من الله تكون بيضات اليوم، حيت شتا كتقاقي البارح وكدور كتقلب. نتمنى من الله نلقاها بيضات. اذا اخوتي، اول حاجة غادي نديرو دابا الخوت، اول حاجة نقلبوا تحت من قبل بعدا ما نشوفوا سميتو البيض. هاد الفروج هذا راه سديت عليه هو واد البلديات الجداد باش يعمرهم مزيان، حيت فاش كنطلق هاد الفروج هاد الدجاجة هادي ما تتكونش مرتاحة. هاد الدجاجة ما كيحملهاش، ما عرفتش علاش ما كيحملهاش، كيجري عليها ويضربها وهي كتبقى ديما معلقه الفوق، ما كتنزلش لتحت، ما تيخليهاش تاكل، ما كدير حتى شي حاجة، كتبقى ديما خايفة منه. داكشي علاش الخوت سديت عليه مع هاد البلديات هادو يعمرهم على خاطرو تماكين على ما يكبر هاد الفروج هذا. وكاين واحد الفروج شنو تنصحابو دجاجه، هذا راه كنت كنتصحابو دجاجه، هذا طلع ليا فريريج. ها انتم، هذا راه كنت كنتصحابو انا دجاجه، طلع ليا فروج. باش عرفتو فروج؟ شفتو تيلقح في ديك الفيوميه اللي من ليه، شفتو كيلقح فيها تبارك الله. داكشي علاش اخوتي تاكدت انه فروج. وكنسمع شي تصيحه ديال شي فروج، ما عرفتش واش هذا هو ولا هذا. المهم شي تصيحه من غير هذا الكبير هذا، راه كاينين جوج شي تصيحه اخرى كنسمعها. داكشي علاش اخوتي تبارك الله الحمد لله راه حنا غاديين ان شاء الله في الولاعه ديالنا وفي التربية ديال الدجاج. اذا اخوتي بقاو معنا نشوفوا الحصيلة ديال البيض شنو فيها. نطلو هنايا على الله تكون حطات هي وديك الدجاجة الاخرى. اللهم بارك، بسم الله. توقعتها الخوت حيت شفتهم بجوج بيهم جالسين فوق هاد البياضه هادي. ها هي خوتي جوج بيضات تبارك الله، اللهم بارك. هادي البيضة هادي ديال البلدية هادي، انا كنعرف البلدية كيفاش تحط البيض ديالها. وهاد البلقه هادي ديال هاد الخليط السلالة، هاد الدجاجة هادي راه فيها فيومي وشي خليط ما عرفتش بالضبط ديالاش هاد الخليط. هاد الدجاجة هادي ها هما تبارك الله جوج بيضات. نشوفوا اخوتي الصندوق شنو فيه، نحطوهم هنايا نطلعوا للصندوق. اللهم اوي تبارك الله، الصندوق فيه جوج بيضات اخوتي اللهم بارك. هاد البيضة هادي غادي تكون ديال هاد الفيوميه هادي، ها هي البيضة ديالها. وكما قلت لكم البارح شفت هاد البلدية كتقاقي، donc هادي هي البيضة ديالها اخوتي، راه رشمت، يلا رشمت، راه فيها الدم. ها نتوما الخوت، يعني راه يلاه رشمت الخوت، هادي راه اول بيضة عندها. وتبارك الله لا رديتو البال، شوفوا ال calibre ديال البيض، شوفوا ال calibre ديال البيض، هي كبيرة، اول بيضة عندها وتبارك الله حاطه بيضة كبيرة. اللهم بارك الخوت، اللهم بارك وزد في ذلك. تبارك الله خوتي، اربعة البيضات الحمد لله اليوم، ومازال العاطي يعطي ان شاء الله. هذا خير ديال مولانا الكريم. مازال عندي شي توكات راه باقيين ما رشموش. كاينه هادي اخوتي، ها هي تبارك الله راه كبرت، هادي راه باقا ما رشماتش اخوتي هادي. وكاينه هادي، هاد الحمراء هادي اللي كتحك، هادي تبارك الله حتى هي راه كبرت وباقا ما رشمتش. وكاينه هادي هي اللي حداها هاديك الدجاجة، وكاينه هاديك البيضة راه هي مور الباريطه. وكاينه هادي باقا صغيرة شوية هادي. وهادو هما راه فرارج، هذا راه فريريج، هذا راه فروج، وهذا فروج. donc اخوتي راه باقيين تقريبا 5 ديال الدجاجات باقيين ما رشموش الخوت، 5 ديال التوكات. وان شاء الله مع المدة ان شاء الله نوليو حتى حنايا نلقاو الحصيلة فيها 4 د البيضات، 5، 6 د البيضات ان شاء الله. علاش لا نزيدو الدجاج نوليو ندخلو القليلة، نبداو ندخلو 10 د البيضات في النهار الخوت. اللهم بارك اخوتي. هذه هي اذا هذه هي الحصيلة ديال اليوم. نهزوها الطاسه، ها هي نحطوها، هي ديال الماكلة ديالهم اللي كنعطيهم فيها الماكلة، نحطو فيها الحصيلة. اللهم بارك ما شاء الله، الله يبارك لينا والله يقوي الخير الخوت، الله يقوي الخير والله يخلف على الدجيجات. اللي كرمونا بهاد البيضات هادو. اللهم بارك، الله يسخر للجميع اخوتي، وتبارك الرحمن، تبارك الرحمن الخوت، الله يسخر ما شاء الله. بيني وبينكم الخوت، فاش كندخل وكنلقى شي بيضة ديال الدجاج، تصوروا غا بيضة وحده، تصوروا غا كنشوف غا بيضة وحده كنفرح، هذه غا بيضة وحده كتفرحني، فما بالك اليوم 4 د البيضات. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم لا تحرمنا من فضلك، اللهم لا تحرمنا من فضلك. هادو 4 د البيضات وفرحوني تبارك الله. بيضة وحده قلت لكم كنشوفها كنفرح، فما بالكم دابا خوتي 4 د البيضات. الله يزيد والله يقوي الخير، الله يقوي الخير اخوتي، والله يخلف على مولانا الكريم، والله يخلف على هاد الدجيجات هادو اللي كيكرمونا بهاد البيضات. اذا اخوتي هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. تهلاو ليا في راسكم، ونشوفوا في شي فيديو اخر جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.